أحسنتم. سأكون أمثل المقاتل لكن بلساني. إن شاء الله. الذين يقفون في جبهات القتال مدافعين عن العراق. سأحمل رسالة مقاتل كما طلبوها. الحرب شرايها ويا اللي داس القاع، وانا رس الحروب وانا خططها. انا جند البلادي جد بالصولات، ما جامل وصفي لا انا اخبطها. وانا شرطي ولكن شرطي بالصولات، اجيبا صيدته وعدايا قمطها. الله. صقر لو طرت ما تتبختر الغربان، غربان الدواعش مو تحططها. صقر لو طرت ما تتبختر الغربان، غربان الدواعش مو تحططها. تعرفني الحرب عشرة عمر وياي، تعرفني الحرب عشرة عمر وياي. سلطة الحرب بيدو أنا سلطها. الحرب قبلت فشك وتوسطت يمناي، مو بالمشط بالبيكيس مشطها. الله. الحرب قبلت فشق وتوسطت يمناي، مو بالمشط بالبيكيس مشطها. براس الغيرة قسمت وبراس الحر، براس الغيرة قسمت وبراس الحر. وانا بغيرة رجال الدنيا، رجال الدنيا زامطها. داعش سيطرت على الموصل. اسمع جاي الك واوضاع زلمك الا خربطها. انا سارج منيتي وبلجام الموت الف رقاب داعش بيدي واشنطها. الله. جيتك ويتفقت تشوف ذي الفقار، اصيحا يا علي وروسلك مخرطها. احفاد العاص احنا احفاد داح الباب، احفاد العاص احنا احفاد داح الباب. اليهود اسيادكم طاريحا نطها. لا تقرون سورة يونس القذرين، سور الله تلعنا اللي غالطها. امس فجرت قبره بحقد، نعرف ليش، لان نادب علو الحوت نطط. الله. لا تقرون سورة يونس القذرين، سور الله تلعنا اللي غالطها. امس فجرت قبره بحقد، نعرف ليش، لان نادب علي والحوت نططها. صبرت سنين حكمه بصبر ما غلطان، انا ابن الملحه ولد سعود غلطها. يهود العرب تسمع اعنال سعود، دواعش كم شط من دمه غلطها. وحق تربة بلادي، وحق تربة بلادي وضمت اهل البيت، وحق دار السلام اللي ما نفرطها، وحق ملح الجنوب البينا غزر حيل مثل صف الغنم داعش نصفطها. توم ويا الحرب عمر العراقيين، وما تفحط العراقي الحرب فحطها. عتاد الحكي خلص، سولف القناص، الهدف داعش بقصة الطلقة والسطح. الله. الهدف داعش. الله الله. بقصة الطلقة والسطح. وسلامتك. الله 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 يا أستاذ حكيم. الله الله. طيب أنفاسك، طيب أنفاسك إن شاء الله. إذن على.